السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم مول المكتبة. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا في فيديو على المعهد الخاص لمهن الصحة والتمريض بالرباط. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على التخصصات ديال هذا المعهد، غادي نهضروا على الرسوم الدراسية، وغادي نهضروا على المدة ديال الدراسة، وفي الاخير غادي نوريكم طريقة التسجيل في الموقع الخاص بهذا المعهد. قبل ما تنساوش انكم تشاركوا معنا في القناة باش ديما يوصلكم الجديد. اول حاجة غادي نهضروا على التخصصات ديال هاد المعهد. بالنسبة للتخصصات كاينين ثلاثة تخصصات رئيسية اللي هي الترويض الطبي والنفسي الحركي وتقويم النطق. بالنسبة للرسوم الدراسية ديال هاد المعهد هي 25,000 درهم في السنة، يعني كل عام كتخلص 2.5 مليون، يعني الا ضربتيها في مدة ديال 3 سنوات تقريبا غادي تجيك شي 7.5 مليون، يعني 75,000 درهم تقريبا نحسبوها. نعم، عندك 75,000 درهم في المدة ديال التكوين كاملة اللي هي 3 سنوات. بالنسبة للمزايا ديال التكوين هي انهم à part على التكوين الطبي انهم تيعلموك اللغة الالمانية واللغة الانجليزية. الا كنتي مثلا باغي تخدم بهاد الدبلوم خارج المغرب او على برا، راهما عندهم هاد القضية انهم كيعلموا الالمانية والانجليزية. بالنسبة هاد المعهد انه كيمنحك تدريب في مؤسسات صحية معتمدة، يعني في les cliniques اللي معتمدين، يعني انك هو تيضمن لك انك دوز stage في les cliniques، زائد ان هاد الدبلوم فهو دبلوم معترف به من طرف الدولة، وكيتيح لك انك تخدم في مراكز استشفائية او عيادات او les cliniques، وانك بهاد الدبلوم انك تفتح عيادة خاصة بك. الان غادي نمروا الطريقة ديال التسجيل. بالنسبة للموقع الرسمي ديال المعهد هو هذا، غادي تلقاو الرابط ديالو اسفل الفيديو. كيكونوا عندنا هاد الخانات هادو اللي فيها le nom، prénom، فيها ال niveau scolaire، تنديرو الاسم الشخصي والعائلي ديالنا، يعني le nom prénom ديالنا. بالنسبة للخانة الثانية كنديرو niveau études، واش عندنا bac، bac خضر يكون scientifique، واش bac plus 1، plus 2 او plus 3، ال niveau اللي عندنا تنحطوه. وبالنسبة لهنا كنختاروا le choix اللي بغينا في ثلاثة les choix الرئيسية اللي وريتكم قبيلة، كتختار التخصص اللي بغيتي، وهنا كدير ال boîte email ديالك. تاكد من ال boîte email خصو يكون صحيح حيت هو اللي كيبدا يتواصلوا معاك فيه. وهنايا كتحط رقم الهاتف. بالنسبة لهاد الخانة كنديرو رقم الهاتف ديالنا، وهنا كنديرو المدينة ديالنا اللي كنتواجدو فيها. من بعد ما كنعمرو هاد الخانات هادي كنديرو inscrire maintenant و كتوصلنا هاد الرسالة على أننا تم التسجيل بنجاح، وغادي تتواصلوا معنا إما في ال boîte mail أو في الهاتف ديالنا. هادشي اللي كاين، نتمنى يعجبكم الفيديو وما نطولش عليكم. سلام.